اعطينا وثائق المركبة من فضلك. طالما ماكش داير ال casque تاعك. ماشي راني مجروح من راسي وما رانيش نقدر نلبس ال casque. مجروح؟ ايش مشكل؟ تما ما عليا والو يا ولدي. لا دوك نقول لك الجرح. عندك مخالفة سي محمد، وعندك المحشر مدة 15 يوم على مخالفة. والله ما نعاودها. كي تخرجها ان شاء الله من ال fourrière ما تعاودش. والله ماني سامع بيك. شا قلت؟ ما قلت والو، ما قلت والو. ماجبه فلاقه. واش كنت تقري maths بكري نتايا؟ واه نيشان، كنت التلميذ تاعك، انا كنت من احد النجباء اللي كانوا عندك في القسم. الحمد لله يا ربي. ولدي كي تربي الاجيال تلقاهم كي تكبر تلقاهم. انت كنت تقولي لا انت نجحت، انا نقلع moustache تاعي، مازالني في كلمتي. تبي نقلعهم دروك نقلعهم. بعتها. لا غير خليه، خرج يقعد بان كي البلغه. ولا نقول لك شفيتني ما غاديش ندير لك procès. اوف خلعتني. عندك ورقة وستيلو تما؟ كاين ورقة و stylo. Oui، اكتب 500 خطره ما نعاودش ننسى ال casque تاعي 500 مرة. وانت est-ce que كاش ما عندك فايده مور هادشي؟ الفايدة تاعي هي نفس الفايدة اللي كانت عندك انت كي كنت تركب من les courbatures تاعنا من كتبها صح. هذه اهانه في حق الاستاذ، اهانه. عندك الحق، انت ما ربيتناش نتسامحوا مع مخالفين تاع القانون. اما لا دروك عندك محشر وعندك procès تاع 500 الف مهاجب وفلاقه. لا لا غير بغيت نسقسيك، زعما قلت لا نقز السطر ولا نخليه فارغ.